بعدك انا ما متش. لو كنت عاوزة تخسري كنت قولي. يلا بينا صاحبي. الحلوة اللي بعتلي كانت تبقى حب عمري، كانت هي العنوان مني، كانت ساكنة جوه قلبي، كانت عندي أغلى مني وبعتبرها بنتي، قالت لي مش هتسيبني في لحظة بعدت عني. في ناس كتير ملاش قيمة، اللي خلاص موضة قديمة. كنت فاكرك بتحبيني، ده الحب فيلم في السيما. حبيتها لعبت بيا، عملتني مسرحية، مثلت 100 فرجت الناس عليا، ذبحتني واحدة واحدة، سكنت الحب جحدة. الله يسامحك يا قلبي، نقيت أقل واحدة. مشينا صح مش عاجب، والغلط مش سكتنا. على ايه بترفع الحاجب؟ ابعدي بقى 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 بقى. قلبك بحر مالح، قلبي فيكي سايح، قلبي مش بيسامح، قلبي مات امبارح. شغلك ومش شغلاني، في بعادك مش بعاني، اخترت الحل التاني، الناس اكون اناني. من اجل ايه خسرتيني؟ خاتم ودبلة جنسيني، دلوقتي عاوزة تيجي تاني. سامحيني يا حلوة سامحيني. فاكراني عيل ليتي زي اصحابك يا اختي، شكلك كده اتجننتي، مالكش في قلبي سنتي. لو كنت فضلتي جنبي ما رحتش للافندي، نسيتي للي في جيبه ما نسيتيش لقلبي. الدنيا مش على هوانا، في خلق عايشة تعبانة. تدي العبيط ما تبخلش، اما الشقيان يابا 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 يابا. قلنا بس الفانكي يا عم قول على ضوضو، قلنا بكل بيت، قلنا كريم مزيكا يا عم قول على السوتش، قول يا عم التوليد يا عم قول صاريه، يا عم قول صاريه، يا عم قول على النار، يا عم قول السلام، يا عم قول على النار، يا عم قول السلام. العصابة يا بابا، العصابة يا بابا، قلنا اتطرفنا، قلنا اتطرفنا. حصريا على موقع مهرجانات دوت كوم.